السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. اليوم نشوفوا نوع جديد بالنسبه لي زانتيغرال سامبل. هذا النوع يمكن السابع، هو النوع اللي كيتكتب على شكل لانتيغرال ديال سينوس اس ام دو اكس دي دو اكس، اولا لانتيغرال ديال الكوسينوس اس ان ديال اكس دي دو اكس، اولا كيكونوا مشروكين بجوج لانتيغرال ديال سينوس اس ام دو اكس فوا الكوسينوس دو ان اس ان دو اكس دي دو اكس. هاد ثلاثه ديال لي زانتيغرال هما اللي نهتمو بهم اليوم. هنا خصنا نعرفو غير الصيغ ديال تولير في لي نومبر كومبلكس، دويت عليهم بزاف. هاد الصيغ تولير من شنا لي نومبر كومبلكس. كيقول لك في لي نومبر كومبلكس، يعني الا بغيت نجبد لك انا الصيغ تولير من جاو، يعني كنعرف بلي الاكس بود اي تيتا كتساوي لنا هي الكوسينوس ديال تيتا بلس اي ياك فوا سينوس تيتا. يمكن ليا تيتا هادي نبدلها باكس، داك لارغيمون بدلو باكس اكس صافي، الزاويه هي اكس، هنا غتكون اكس. من هنا الا بغيت الاكس بود ديال ناقص اي اكس غتكون اكس بود ناقص اكس، يعني هنا غتبدل اكس باش بناقص اكس، يعني غتكون هنا كوسينوس ناقص اكس هي نفسها كوسينوس اكس، هنا زائد اي في سينوس ناقص اكس هي ناقص اي سينوس اكس ياك. وجمع هادي مع هادي غتلقى هي جوج كوسينوس اكس كتساوي اكس بو اي اكس زائد اكس بود ناقص اي اكس، يعني كوسينوس اكس هي اكس بو اي اكس زائد اكس بود ناقص اي اكس على جوج. ونفس البلان غديرو بالنسبه للسين، غدير هادي ناقص هادي وغتجبد شنو هي السين. انا نحطهم ليك ديريكت. بالنسبه لشنو قال لنا اولر، قال لك بلي الكوسينوس ديال اكس هي الاكس بو ديال اي اكس زائد الاكس بود ناقص اي اكس على جوج. وبالنسبه للسين دو اكس قال بلي هي اكس بو ديال اي اكس ناقص اكس بود ناقص اي اكس على جوج اي. اذا هادو هما الصيغ الاولر، هما اللي كنحتاجوهم هنا. نبداو مثلا بداك الشيء اللي عطينا تما، نبداو مثلا بداك لانتيغرال اي 3 هو اللي على الشكل لانتيغرال كوسينوس اس 4 ديال اكس دي دو اكس. بالنسبه للتمرين 28 نبداو حنا ب اي 4 وندوزو للانواع الاخرين. بالنسبه لاي ولا اي 3، لانتيغرال اي 3 شنو هو لانتيغرال ديال الكوسينوس اس 4 ديال اكس دي دو اكس. انا شنو كنعرف في الصيغه الاولى؟ كنعرف بلي الكوسينوس ديال اكس شنو هو الاكس بود اي اكس زائد الاكس بود ناقص اي اكس على جوج. هادشي اللي كنعرف اولر. انا بغيت الكوس اس 4 كيف نقدر نجبدو؟ خصني نرفع هادي اس 4، ولكن الا رفعت اس 4 ديريكت ما نقدرش نجبدو ديريكت حيت ما كنعرفش المتطابق من الدرجه 4. اذا نرفع او كاري، يعني الكوسينوس او كاري دو اكس. شنو هو الكوسينوس او كاري دو اكس؟ هو اكس بو ديال اي اكس زائد اكس بود ناقص اي اكس او كاري على جوج او كاري. جوج او كاري هي 4، يعني 1 على 4. هنا الاكس بود اي اكس زائد الاكس بود ناقص اي اكس الكل او كاري متطابقه هامه، هي الاكس بود اي اكس او كاري اللي هي اكس بود جوج اي اكس، هنا زائد جوج اكس بو اي اكس اكس بو ناقص اي اكس. شنو هي اكس بو اي اكس اكس بو ناقص اي اكس؟ هي اكس بود زيرو اللي هي 1، يعني زائد جوج زائد اكس بود ناقص اي اكس او كاري اللي هي اكس بود ناقص جوج اي اكس. مزيان، هذه بالنسبه للكوسينوس او كاري دو اكس. الا بغينا دابا حنا الكوس اس 4، شنو هي الكوس اس 4؟ هي الكوس او كاري في الكوس او كاري. الكوس اس 4 دو اكس اش غتساوي ليا؟ هي الكوس او كاري في الكوس او كاري، ها هي الكوس او كاري دو اكس في الكوس او كاري دو اكس. هنا لاحظ معايا 1 على 4 في 1 على 4 هي 1 على 16. غنكتب هذه جوج المرات، يعني الاكس بود جوج اي اكس زائد اكس بود ناقص جوج اي اكس زائد جوج مضروبه فاش في نفسها اللي هي الاكس بو ديال جوج اي اكس زائد الاكس بود ناقص جوج اي اكس زائد جوج. صافي، هذه هي الكوس اس 4. اذا بالنسبه لي دابا الكوس اس 4 دو اكس تساوي 1 على 16 برا هي هنا نداخل. لاحظ معايا اكس بود جوج اي اكس اكس بود جوج اي اكس شنو هي؟ هي اكس بو جوج اي اكس زائد جوج اي اكس، هي اكس بو ديال 4 ماشي جوج وانما اكس بو ديال 4 اي اكس. بالنسبه لاكس بو ديال جوج اي اكس اكس بود ناقص جوج اي اكس هي اكس بود زيرو اللي هي 1. اكس بو ديال جوج اي اكس في جوج هي جوج اكس بو ديال جوج اي اكس. مزيان، اكس بو ديال ناقص جوج اي اكس اكس بو ديال جوج اكس شحال هي؟ هي اكس بود زيرو اللي هي 1. اكس بود ناقص جوج اي اكس اكس بود ناقص جوج اي اكس شحال هي؟ هي اكس بود ناقص 4 اي اكس. اكس بود ناقص جوج اي اكس في جوج هي جوج اكس بود ناقص جوج اي اكس.
دابا هنا بقات لينا شنو؟ جوج اكس بو ديال جوج اي اكس هي جوج اكس بو ديال جوج اي اكس. جوج اكس بود ناقص جوج اي اكس هي جوج اكس بود ناقص جوج اي اكس. وجوج في جوج راه هي 4. اذا بالنسبه لي هنا الكوس أس 4 دو إكس هذا كيتسمى بالإخطاط ولا البوليغيزاسيون. يعني هنا 1 على 16 عامل. هنا عندي إكس بو ديال 4 إي إكس ها هي. هنا عندي إكس بود ناقص 4 إي إكس. نجيب وحدة بعضياتهم إكس بود ناقص 4 إي إكس. حيت الفوق عندنا هنا إكس بو ديال 4 إي إكس وهنا إكس بود ناقص 4 إي إكس. بالنسبة ليا هنا عندي جوج إكس بو ديال جوج إي إكس. جوج إكس بو ديال جوج إي إكس شحال هي؟ هي 4 إكس بو ديال جوج إي إكس. بالنسبه لي هنا عندي جوج اكس بود ناقص جوج اي اكس. جوج اكس بود ناقص جوج اي اكس شحال هي؟ هي 4 اكس بود ناقص جوج اي اكس. وبالنسبه لي هنا 1 زائد 1 شحال هي؟ جوج. جوج زائد 4 شحال هي؟ 6. اذا هذه بالنسبه لجوج. جوج زائد 4 هي 6. اذا بالنسبه لي هنا هاد كوس اس 4 دو اكس شنو غتساوي لي؟ هي 1 على 16 مضروبه فاش اكس بو ديال 4 اي اكس ناقص اكس بو ناقص 4 اي اكس. يعني هنا اكس بو ديال 4 اي اكس ناقص اكس بو ديال، هنا من جات هاد الناقص؟ هنا راه حداها زائد زائد اكس بو ناقص 4 اي اكس. اذا هنا راه حداها زائد ماشي ناقص. زائد اكس بو ناقص 4 اي اكس. هنا 16 مع هاد الربعه مع هاد الربعه، يعني هنا كان ممكن نعمل بربعه. ها هي تعملات هنا بربعه. يعني 16 مع 4 اش غتبقى لتحت؟ غتبقى 4. حيت 4 في 4 هي 16. يعني غتبقى هنا 1 على 4. هنا شنو داخل؟ اكس بود جوج اي اكس زائد اكس بود ناقص جوج اي اكس. وبالنسبه لهنا 6 على 16 غتبقى 6 على 16 ياك. ممكن كاين الاختزال بجوج، يعني 6 على 16 هي 3 على 8. الاختزال بجوج هنا غتبقى 3 وهنا غتبقى 8. اذا بالنسبه لكوس اس 4 دو اكس هو هذا اللي خصني نعرف. شنو هي الاكس بو ديال 4 اي اكس زائد اكس بود ناقص 4 اي اكس على جوج بصيغه اولر على جوج؟ هي كوسينوس ديال 4 اي اكس. هنا ضربت في جوج وقسمت على جوج. هذه راه هي كوسينوس ديال 4 اكس. وبالنسبه لهنا لا قسمت على جوج اكس بود جوج اي اكس زائد اكس بود ناقص جوج اي اكس على جوج راه هي كوسينوس جوج اكس. هنا ضربت في جوج وقسمت على جوج. يعني بالنسبه لي هنا كوس أس 4 ديال إكس غتساوي هنا جوج على 16 هي 1 على 8. هنا إكس بو ديال 4 إي إكس زائد إكس بود ناقص 4 إي إكس على جوج شنو هي؟ هي كوسينوس ديال 4 إكس. وهنا زائد جوج على 4 اللي هي 1 على جوج. إكس بو ديال جوج إي إكس زائد إكس بود ناقص جوج إي إكس على جوج شحال هي؟ هي كوسينوس ديال جوج إكس. وبالنسبة لي هنا كيبقى 3 على 8. اذا هذا هو الاخطاط ديال كوسينوس اس 4 دو اكس. شنو ساوى لينا؟ 1 على 8 كوسينوس 4 اكس زائد 1 على 12 1 على 2 كوسينوس ديال 2 اكس زائد 3 على 8. اذا بالنسبه لي هنا هذا هو الكوسينوس اس 4 ديال اكس. اذا غنخلي عندي هذا الاخطاط غنجي ندير ليه لانتيغرال. اذا بالنسبه لي هنا هذا هو الكوسينوس اس 4 دو اكس. دابا غنجي نحسب هذا لانتيغرال اي ترو. حيت لاحظتي باش نتعامل مع كوسينوس اس 4 صعيب، ولكن باش نتعامل مع 1 على 8 كوسينوس 4 اكس زائد 1 على 2 كوسينوس 2 اكس زائد 3 على 8 في لانتيغرال شي حاجه ساهله. اذا بالنسبه لي هنا لانتيغرال اي ترو شغيولي كيساوي؟ هو المجموع ديال هاد لي زانتيغرال. لانتيغرال ديال هادي هي المجموع ديال لانتيغرال ديال هادي زائد هادي زائد هادي. يعني هنا 1 على 8 لانتيغرال ديال كوسينوس 4 اكس ديال اكس. هنا زائد 1 على 2 لانتيغرال ديال كوسينوس 2 اكس دي دو اكس. وهنا زائد 3 على 8 لانتيغرال ديال دي دو اكس. وما تنساش تزيد واحد الكونستانت. اذا بالنسبه لانتيغرال اي 3 اش غيساوي؟ هنا 1 على 8 ها هي. كنعرفوا بلي لانتيغرال ديال الكوسينوس شنو هو؟ السينوس. هنا كنقسم على 1 على 4، يعني نضرب في 1 على 4 السينوس ديال 4 اكس. حيت لانتيغرال كوسينوس الفا اكس دي اكس هو 1 على الفا ياك. هنا في السينوس ديال الفا اكس وهنا بلوس الكونستون. غير كنطبق هنا زائد 1 على 2 مضروب لانتيغرال كوسينوس 2 اكس. هنا 1 على 2 هنا السينوس ديال 2 اكس.
هنا زائد 3 على 8. لانتيغرال دي اكس شنو هي اكس، وهنا بلس الكونست. مزيان. اذا بالنسبه للانتيغرال اي 3 اش غيساوي؟ هنا 1 على 8 في 1 على 4. 8 في 4 شحال هي؟ 8 و 8 16 و 8 و 16 في 2 هي 32. يعني هنا 1 على 32 سينوس ديال 4 اكس. هنا 1 على 2 في 1 على 2 هي 1 على 4 سينوس ديال 2 اكس، وهنا زائد 3 على 8 اكس زائد الكونستون. اذا هذا هو لانتيغرال ديال كوسينوس اس 4 دو اكس. باش جبدناه بالبوليغيزاسيون يعني بالاخطاط. صافي بالاخطاط قدرنا نجبدوه. هنا مثلا نقدر نزيد لانتيغرال ديال السينوس اس 3 مثلا فين السيلو، نزيد واحد حتى هي نشوفوها باش نخدموا شويه تاع على السينوس. هنا شي السيلو مثلا نزيد لكم تما انتيغرال. مثلا لانتيغرال تما 5، مثلا لانتيغرال هي 5 هو لانتيغرال ديال السينوس اس 3 دو اكس دي دو اكس. نشوفوا كيفاش كنتعاملوا معها. مثلا هذه لا 6. صافي. اذا بالنسبه لهنا بنفس الطريقه غادي نخدم على السينوس. حنا نشوفوا داك اي كيفاش كنتعاملوا عاوتاني مع اي باش ما يبقى حتى شي مشكل بالنسبه للسينوس ولا الكوسينوس. اذا قلنا لانتيغرال اي 5. شنو هو اي 5؟ هو لانتيغرال ديال السينوس اس 3 دو اكس دي دو اكس. اذا هنا خصني ندير البوليغيزاسيون ديال السينوس اس 3 دو اكس. انا شنو كنعرف؟ كنعرف في الصيغه بولار ان السينوس دو اكس راه هو اكس بو اي اكس ناقص اكس بود ناقص اي اكس على اش؟ على 2 اي. اذا بالنسبه ليا هنا الا بغيت السينوس اس 3 ندوز على السينوس او كاري ونضربها في السينوس. يعني من هنا السين او كاري ديال اكس اش غيساوي؟ هنا 1 على 2 اي او كاري. شحال هي 2 اي او كاري؟ هي 2 او كاري اللي هي 4، و اي او كاري هي ناقص 1. يعني هذه هي ناقص 1 على 4. هنا يعني هاد 1 على 2 اي او كاري هي ناقص 1 على 4. وهنا غندير شنو؟ غندير اكس بو ديال اي اكس ناقص اكس بو ناقص اي اكس على 4 او كاري. يعني اش غتساوي لي هنا؟ متطابقه هامه هي اكس بو ديال اي اكس او كاري اللي هي اكس بو 2 اي اكس. هنا ناقص 2 مضروب في اكس بو اي اكس مضروب في اكس بو ناقص اي اكس اللي هي اكس بو 0. يعني هنا اكس بو 0 في ناقص 2 هي ناقص 2. وهنا زائد اكس بود ناقص اي اكس او كاري اللي هي زائد اكس بود ناقص 2 اي اكس. مزيان. اذا هذه هي السينوس او كاري ديال اكس. حنا شنو بغينا؟ بغينا البوليغيزاسيون ديال السينوس اس 3. اذا اش غندير هاد السينوس او كاري؟ غنضربها في السينوس دو اكس. اذا بالنسبه للسين اس 3 دو اكس راه هي نفسها السين دو اكس في السين او كاري دو اكس. يعني هذه شحال غتساوي ليا؟ لاحظ معايا بلي ناقص 1 على 4 في 1 على 2 اي هي ناقص 1 على 8 اي. وهنا عامل شنو؟ هاد اكس بود 2 اي 2 اي اكس زائد اكس بود ناقص 2 اي اكس، وهنا ناقص 2 مضروبه فاش؟ في اكس بو اي اكس ناقص اكس بود ناقص اي اكس. وهنا غادي نبدا نشرط. اذا بالنسبه ليا هنا السين اس 3 دو اكس اش غتساوي ليا؟ ناقص 1 على 8 اي. هنا اكس بو ديال اي اكس في اكس بو ديال 2 اي اكس شحال هي اكس بو ديال 3 اي اكس. اكس بود ديال اي اكس اكس بود ناقص 2 اي اكس راه هي اكس بود ناقص اي اكس، حيت ناقص 2 اي اكس زائد اي اكس راه هي ناقص اي اكس. وبالنسبه لهنا اكس بو ديال اي اكس في ناقص 2 راه هي ناقص 2 اكس بو ديال اي اكس. هنا ناقص اكس بود ناقص اي اكس في اكس بو ديال 2 اي اكس هي ناقص، و اكس بود ناقص اي اكس اكس بو ديال 2 اي اكس راه هي اكس بو ديال اي اكس، حيت 2 اي اكس ناقص اي اكس راه هي اي اكس. وهنا ناقص اكس بود ناقص اي اكس اكس بو ديال ناقص 2 اي اكس هي ناقص اكس بو ديال ناقص 3 اي اكس، حيت ناقص 2 اي اكس ناقص اي اكس هي ناقص 3 اي اكس. هنا ناقص اكس بو ديال ناقص اي اكس ناقص 2 هي زائد 2 اكس بو ناقص اي اكس. مزيان، حيت ناقص مع ناقص مشات. اذا بالنسبه لي هنا السين اس 3 ديال اكس اش غيساوي؟ هو ناقص 1 على 8 اي ياك. هنا عندنا اكس بو ديال 3 اي اكس، هنا ناقص اكس بود ناقص 3 اي اكس. بالنسبه لي هنا
لاحظ معايا عندنا اكس بو ديال ناقص اي اكس ياك، وهنا ناقص اكس بو ديال نشوفوا عين اللي فيهم ناقص اي اكس. عندنا هنا اكس بود ناقص اي اكس، وهنا جوج اكس بود ناقص اي اكس. شحال هي؟ هي 3 اكس بود ديال ناقص اي اكس. مزيان. وهنا يعني هادي هادي وهادي تكتبات. شنو بقات ناقص جوج اكس بو اي اكس ناقص اكس بو اي اكس، هي ناقص 3 اكس بو ديالاش ديال اي اكس. مزيان. هنا غادي نشر صافي، يعني هادي مع هادي غادي نخليها بحال هكا. هنا لاحظ معايا عندي اكس، هنا انت اللي عملتي بثلاثه غتعطيك اكس بود ناقص اي اكس ناقص اكس بود ديال اي اكس. وهنا لاحظ معايا في السين شنو كاينه؟ اكس بود اي اكس ناقص اكس بود ناقص اي اكس. اذا هنا من الاحسن عمل بناقص 3. هنا من عملتي بناقص 3 هنا غتولي واحد الموانزه خاصها تبان. هنا ملي تعمل بناقص 3 هنا غتبان واحد الموانزه، وهنا ناقص مع ناقص تولي زائد 1. وهنا راك عملتي انت بناقص 3. اذا بالنسبه لي هنا لاحظ معايا الا نشرتي تتولي السينوس اس 3 دو اكس. هنا ناقص 1 على 8 اي، ها هي ناقص 1 على 8 اي. هنا شنو فاش في الاكس بو ديال 3 اي اكس ناقص اكس بو ناقص 3 اي اكس. وهنا ناقص 3 في ناقص 1 على 8 اي هي زائد 1 على 8 اي. شنو اكس بود اي اكس ناقص اكس بود ناقص اي اكس. وهنا هذه هي السينوس اس 3. دابا شنو بقى ليا؟ انا شنو كنعرف؟ ان اكس بود ديال 3 اي اكس ناقص اكس بود ناقص 3 اي اكس مقسومه على جوج اي. شوف مقسومه على اش؟ على جوج اي. الا قسمتي على جوج اي ضربها في جوج اي مقسومه على جوج اي. هذه شنو هي؟ هذه هي السينوس ديال 3 اكس. هنا نفس البلان اكس بود اي اكس ناقص اكس بود ناقص اي اكس على جوج اي. شحال هي؟ هي السينوس ديال اكس. هنا غتضرب في جوج اي، قسمتي على جوج اي غتضرب في جوج اي. اذا بالنسبه لي هنا السينوس اس 3 تتولي. هنا لاحظ معايا هاد اي مع اي مشات، يعني هنا السين اس 3 ديال اكس شحال تساوي لينا؟ هنا ناقص جوج على 8 هي ناقص 1 على 4. وهنا اكس بود 3 اي اكس ناقص اكس بود ناقص 3 اي اكس على جوج اي. شحال هي؟ هي السينوس ديال 3 اكس. هنا زائد، هنا اي مع اي مشات، جوج على 8 شحال هي؟ جوج على 8 هي 1 على 4. هنا اكس بود اي اكس ناقص اكس بود ناقص اي اكس على جوج اي. شنو هي؟ هذه راه هي السينوس ديال اكس. اذا هذا هو الاخطاء ديال السينوس اس 3 ديال اكس. اجي نديرو دابا لانتيغرال ديال اي 5. اذا بالنسبه للانتيغرال ديال اي 5 خصني نعرف غير لانتيغرال، يعني لانتيغرال ديال اي 5 هو لانتيغرال سينوس اس 3. والسينوس اس 3 راه هي هذه، يعني هنا ناقص 1 على 4 ياك. لانتيغرال سينوس 3 اكس دي اكس. وهنا زائد 1 على 4 لانتيغرال سينوس اكس دي اكس. وهنا زيد واحد الكونستون. مزيان. بالنسبه للانتيغرال ديال السين، شنو هو لانتيغرال السين؟ هو ناقص الكوس. عامه شنو هو لانتيغرال سين الفا اكس دي اكس؟ هذا شنو هو؟ هو ناقص 1 على الفا كوسينوس ديال الفا اكس زائد واحد الكونستون ياك. اذا بالنسبه لي هنا هذا اي 5 شحال يساوي؟ ناقص 1 على 4 هي لانتيغرال سينوس 3 اكس. الفا هي 3 يعني هي ناقص 1 على 3 ياك في كوسينوس ديال 3 اكس. وهنا زائد 1 على 4 لانتيغرال كوسينوس اكس الفا هي 1 صافي. لانتيغرال سينوس اكس الفا هي 1 يعني ناقص 1 على 1 راه هي ناقص 1 ياك فاش في كوسينوس ديال الفا. والفا هي 1 كوسينوس اكس. ما تنساش تزيد كونستون. اذا بالنسبه للانتيغرال اي 5 تساوي ليا ناقص 1 على 4 ناقص 1 على 3 شحال هي؟ هي 1 على 12 كوسينوس ديال 3 اكس. وهنا 1 على 4 في ناقص 1 راه هي ناقص 1 على 4 كوسينوس ديال اكس. وما تنساش تزيد كونستون. اذا هذا شنو هو؟ هذا هو لانتيغرال ديال سينوس اس 3 ديال اكس. دابا اجي نشوفوا ديك الامثله اللي عندنا تما. بالنسبه لاي ا ما عرفتش الوقت شحال وصل، ما علينا. المهم غادي نسالي هاد الحصه ندير فيها هاد الانواع كاملين صافي، واخا تكون طويله شويه. نمشيو دابا لانتيغرال اي ا مثلا. دابا درنا اي 3 و اي 5. نمشيو لديك لانتيغرال الاول.
هاد لانتيغرال الاول اللي هو لانتيغرال اي ان. شنو طال لانتيغرال اي ان؟ هو لانتيغرال ديال سين أس 4 ديال اكس في كوسينيس ديال اكس دي دو اكس. هاد لانتيغرال عطيتو بالضبط باش انت تلاحظ واحد الملاحظه. الا طلب منك بالبوليغيزاسيون يعني بالاخطاط غدير الطريقه اللي درنا من قبل، دير الاخطاط السينوس أس 4 اخطاط الكوسينوس راه كيبقى الكوسينوس، دير الاخطاط ديال هادي يعني تولي بدلاله غير سينوس اكس سينوس جوج اكس، يعني عامه هادي تولي بدلاله سينوس الفا اكس صافي. وعاد ضربها في الكوس عيوليوك لي زانتيغرال على هاد الشكل، لانتيغرال سينوس الفا اكس في هاد الكوس دو اكس دي اكس عيوليوك لانتيغرال على هاد الشكل. وهاد الشكل شفنا في الحصه السابقه. اولا الا ما طلبش منك بالاخطاط شنو غتجي دير؟ غتجي تلاحظ شنو هو الشقاق ديال السين. الشقاق السين في الدائره المثلثيه هو الكوس. ولاحظ معايا ها انت ها هو. اذا الا درتي شونجمون دو فاريابل اللي قلتي له اون بوز ان واحد تي هي السين دو اكس، فشنو غيكون عندنا دي دو تي؟ هنا الشقاق السين شنو هو؟ هو الكوس، وهنا دي اكس. اذا شنو غتكون دي تي؟ هي كوس دو اكس دي اكس هي اللي هنا. اذا هاد لانتيغرال اي ان كيولي ليا هو لانتيغرال هنا سين أس 4 شنو هي؟ هي تي أس 4، وهنا كوسينيس اكس دي اكس شنو هي؟ راه هي دي تي. اش كتساوي لي هادي؟ لانتيغرال تي أس 4 دي تي شنو هو؟ هو تي أس 5 على 5، يعني هي تي أس 4 زائد 1 على 4 زائد 1 هي تي أس 5 على 5. وهنا ما تنساش تزيد كونستون. لانتيغرال عطاني بدلاله اكس رجعو بدلاله اكس. اذا اي ان شحيولي ليا؟ راه هو تي هو السينوس، يعني تولي السينوس أس 5 ديال اكس مقسومه على 5 وهنا زائد الكونستون. اذا هذه الا ما قاليش بالاخطاط. الا قال لي بالاخطاط اما نمشي هنا ندير الاخطاط ديال السينوس أس 4 وندير الاخطاط ديال الكوسينوس. هنا كاينه غير كوسينوس أس 1 يعني ما نديرش الاخطاط، وديك الساعات نضرب ونحسب لي زانتيغرال، ولا نحسب هذه ومن هذه نمشي نجيب الاخطاط ديال السينوس صافي. نجيب الاخطاط السينوس ونعوضو هنا. يعني الاخطاط راه كتخدم غير بالصيغه الاولى. السينوس ديال اكس هي اكس بو ديال اي اكس ناقص اكس بو ناقص اي اكس على جوج، ودير الاخطاط ديال السينوس أس 5 ولا السينوس أس 4 وضربو في الكوس. انت يعني على درايه بداك الشيء كما درنا من قبل. اذا هذا بالنسبه لاش؟ بالنسبه لانتيغرال اي 1. غادي نشوفوا لانتيغرال اي 2. لانتيغرال اي 2 هو لانتيغرال ديال اش؟ ديال الكوسينوس أس 3 ديال اكس سينوس اكس ديت اكس. هذا عنده نفس الفكره ديال لانتيغرال اللي سبقو. شنو هو لانتيغرال؟ شنو هو الشقاق ديال الكوس؟ الشقاق ديال الكوس راه هو ناقص سينوس. هنا عندي السينوس. اذا الا درت شونجمون دو فاريابل اون بوز ان تي هو الكوسينوس دو اكس، فمن هنا اش غيكون دي تي؟ الشقاق ديال الكوس هو ناقص سينوس دو اكس دي اكس. اذا من هنا الا بغيت هاد السينوس دو اكس دي دو اكس شنو غتكون؟ هي ناقص دي تي. اذا هنا نجي نعوض يعني اي 2 شعاولي ليا هو لانتيغرال ديال اش؟ هنا كوسينوس باش غتبدل بالتي يعني كوسينوس أس 3 تولي تي أس 3، وهنا السينوس دي اكس دي اكس. سينوس دي اكس دي اكس شنو هي؟ راه هي ناقص دي تي. ها ناقص خرجات وهنا دي تي، يعني هادي اش كتساوي؟ هي ناقص هنا لانتيغرال تي أس 3 دي تي شنو هي؟ هي تي أس 4 على 4 وما تنساش تزيد واحد الكونستون. اذا بالنسبه للانتيغرال اي 2 شعاولي ليا هو ناقص شنو هي تي؟ هي الكوسينوس، يعني ناقص كوسينوس أس 4 ديال اكس على 4 زائد كونستون. الا قالك دير الاخطاط ممكن تخرجوا بحال هكا وتمشي دير الاخطاط الكوسينوس أس 4 وتحط داك ليكسبرسيون الاخطاط هنا. اذا هذا بالنسبه للانتيغرال اي 2. دابا بقى لينا اخر انتيغرال. لاحظتي في الاول باش بدينا بالانتيغرال الثالث مشينا للخامس اللي كتبته، رجعنا الاول والثاني، بقى لينا دابا الرابع. الرابع نديرو معكم جوج ديال الطرق. اذا الانتيغرال الرابع غادي نشوفو بجوج ديال الطرق. هاد الانتيغرال اصلا ما كيتحطش بزاف، ولكن راه خصك تفهم الطريقه ديال الاخطاط. الاخطاط راه ساهل صافي، واخا كتبان شويه معقده ولكن الاخطاط راه ساهل. اذا هنا عندنا الانتيغرال سين أس 4 ديال اكس فاش في الكوس أس 3 ديال اكس دي دو اكس. هذا نخرجوا معكم بالطريقه الاولى اللي ما نخدمش فيها الاخطاط مثلا. شنو هي الطريقه مثلا؟ لاحظ معايا. اذا 4 شنو غتكون؟ هنا لانتيغرال السينوس غنولي كلشي بدلاله السينوس. اذا هنا غتكون السينوس أس 4 ديال اكس. هنا شنو هي الكوسينوس أس 3؟ هي الكوسينوس او كاري دو اكس بالكوسينوس دو اكس.
دي دو اكس. ولا سولتك شنو هي الكوسينوس او كاري دو اكس؟ الكوسينوس او كاري دو اكس راه هي واحد ناقص سينوس او كاري دو اكس. معروفه هاد العلاقه، الكوس او كاري زائد السين او كاري هي واحد. صافي. اذا بالنسبه ليا هنا نجي نعوضها، يعني بالنسبه لانتيغرال 4 غيولي هو لانتيغرال ديال سينوس أس 4 ديال اكس عامل شنو هو الكوسينوس او كاري؟ هو واحد ناقص سينوس او كاري ديال اكس. فاش؟ في الكوسينوس ديال اكس دي اكس. الا جيتي درتي دابا الشونجمون دو فاريابل، تي كيساوي لك السينوس اون بوز ان تي هو السينوس دو اكس. يعني من هنا شنو هو دي تي؟ هنا الاشتقاق ديال السينوس، شنو هو الاشتقاق السينوس؟ هو الكوسينوس. يعني هنا الكوسينوس دو اكس دي دو اكس. واو. اذا بالنسبه ليا هنا هاد 4 هذا اش غيولي ليا؟ هو لانتيغرال السين باش تبدل بالتي، يعني السين أس 4 هو تي أس 4 عامل واحد ناقص شنو هو السين او كاري؟ راه هو تي او كاري. هنا شنو هي كوسينوس اكس دي اكس؟ راه هي دي تي. يعني انطلاقا من هنا لانتيغرال 4 اش غيولي ليا؟ هنا غادي تنشر تي أس 4 في واحد دي تي هي لانتيغرال تي أس 4 دي تي. وهنا لانتيغرال ديال تي أس 4 في ناقص تي او كاري دي تي الحمد لله هو ناقص لانتيغرال ديال تي أس 6 دي تي، حيت تي أس 4 تي أس 6 هو تي او كاري هي تي أس 6 وناقص راه خرجت. هاد لانتيغرال ساهل نحسبو، يعني 4 هنا اش غيولي ليا؟ هنا لانتيغرال تي أس 4 دي تي شنو هو؟ هو تي أس 5 على 5. هنا ناقص لانتيغرال ديال تي أس 6 دي تي شنو هو؟ هو تي أس 7 على 7. ما تنساش تزيد الكونستون. اذا بالنسبه للانتيغرال 4 عطاه لي بدلاله اكس، نرجعو بدلاله اكس. شنو ضعنا حنا التي؟ تي راه هي السينوس، يعني هنا غتكون سينوس أس 5 دو اكس على 5 ناقص سينوس أس 7 دو اكس على 7 وهنا بلوس الكونستون. هذه الطريقه الاولى، حنا خرجنا ليكسبرسيون ديال هاد لانتيغرال هذا، يعني شحال كيساوي. ممكن تمشي دير البوليغيزاسيون ديال السينوس أس 5 والسينوس أس 7. نشوفوا الطريقه الثانيه، غادي نخدم بالاكتات ديريكت. صافي. اذا الطريقه الثانيه نخدموا بالاكتات ديريكت. يوقف هادشي. اذا بالنسبه لهنا ندير الاخطاط السينوس أس 4 والكوسينوس أس 3. السينوس دو اكس اش كنعرفوا عليها؟ بلي هي الاكس بود اي اكس ناقص الاكس بود ناقص اي اكس على جوج اي. اذا من هنا شنو هي السينوس او كاري؟ غنحسبها دغيا. هنا واحد على جوج اي او كاري هي ناقص واحد على 4. صافي، حيت اي او كاري هي ناقص واحد. هنا عامل شنو هو اكس بو اي اكس ناقص اكس بود ناقص اي اكس او كاري؟ راه هو اكس بو ديال جوج اي اكس زائد اكس بو ناقص جوج اي اكس، وهنا جوج ولا ناقص جوج اكس بو اي اكس بو ناقص اي اكس هي ناقص جوج. مزيان. دابا الا بغينا السينوس أس 4 شنو هو السينوس او كاري. السينوس او كاري اذا بالنسبه لينا هنا سين أس 4 دو اكس اش كيساوي ليا؟ سين او كاري. سين او كاري يعني ناقص 1 على 4 في ناقص 1 على 4 شحال؟ 1 على 16. هنا شنو؟ هادي في نفسها، يعني اكس بو جوج اي اكس زائد اكس بو ناقص جوج اي اكس ناقص جوج مضروبه في نفسها اللي هي اكس بو جوج اي اكس زائد اكس بو ناقص جوج اي اكس ناقص جوج. يعني بالنسبه لهنا السين أس 4 ديال اكس اش كتساوي ليا؟ هنا 1 على 16. هنا خلي 1 على 16 نشارو داخل اكس بوت جوج اي اكس. اكس بوت جوج اي اكس شحال هي اكس بوت جوج اي اكس؟ اكس بوت جوج اي اكس راه هي اكس بوت ديال 4 اي اكس، ياك؟ اكس بوت ديال 4 اي اكس. بالنسبه لاكس بوت جوج اي اكس، اكس بوت ناقص جوج اي اكس شحال هي؟ 1، حيت جوج اي اكس ناقص جوج اي اكس 0، اكس بوت 0 هو 1. هنا اكس بوت جوج اي اكس في ناقص جوج هي ناقص جوج اكس بوت ديال جوج اي اكس. ندوزو دابا للثاني. اكس بوت ناقص جوج اي اكس في اكس بوت ديال جوج اي اكس شحال هي؟ 1. اكس بود ناقص جوج اي اكس، اكس بود ناقص جوج اي اكس شحال هي؟ هي اكس بود ناقص 4 اي اكس. اكس بود ناقص جوج اي اكس في ناقص جوج هي ناقص جوج اكس بود ناقص جوج اي اكس. هنا ناقص جوج اكس بو جوج اي اكس هي ناقص جوج اكس بو ديال جوج اي اكس ناقص جوج في اكس بو ناقص جوج اي اكس هي ناقص جوج اكس بو ديال ناقص جوج اي اكس، وناقص جوج في ناقص جوج شحال هي؟ راه هي 4. اذا بالنسبه لهنا السين
أس 4 ديال إكس هي 1 على 16 عامل. هنا إكس بو ديال 4 إي إكس، وهنا إكس بو ناقص 4 إي إكس يعني زائد إكس بو ديال ناقص 4 إي إكس. هنا الأعداد نخليهم هما الأخيرين. هنا عندنا ناقص جوج إكس بو جوج إكس ناقص جوج إكس بو ديال جوج إكس هي ناقص 4، ناقص جوج ناقص جوج هي ناقص 4 إكس بو ديال جوج إكس. هنا ناقص جوج إكس بود ناقص جوج إكس ناقص جوج إكس بود ناقص جوج إكس هي ناقص 4 إكس بود ناقص جوج إكس. هنا الأعداد 1 زائد 1 زائد 4 راه هي 6. مزيان. لاحظ معايا هنا بلي كاين التعميل ناقص 4 ناقص 4 ممكن تعمل بها ياك، يعني هنا عملتي بناقص 4 فيهم بجوج. إذا بالنسبة ليا هنا السينوس أس 4 السينوس أس 4 دو إكس شتولي هي 1 على 16. هنا إكس بو ديال 4 إي إكس إكس بو ناقص 4 إي إكس وهنا 1 على 16 في ناقص 4 شحال هي ناقص 1 على 4. هنا فاش إكس بو جوج إي إكس زائد إكس بو ناقص جوج إي إكس. هنا 1 على 16 في 6 شحال هي 6 على 16 كاينه جوج وجوج يعني تبقى 3 على 8. إذا بالنسبة لهنا السين أس 4 دو إكس دابا شحال تساوي ليا؟ لاحظ معايا هنا بلي إكس بو ديال 4 إي إكس زائد إكس بو ناقص 4 إي إكس إلا قسمتيها على جوج شنو هذه هي الكوسينوس ديال 4 إي إكس، قسمتي على جوج غتضرب في جوج، هذه هي الكوسينوس ديال 4 إكس. وبالنسبة لهنا إكس بو ديال جوج إي إكس زائد إكس بو ناقص جوج إي إكس إلا قسمتيها على جوج غتولي هي الكوسينوس ديال جوج إكس، قسمتي على جوج ضرب في جوج. إذا بالنسبة لهنا جوج على 16 شحال هي جوج على 16 هي 1 على 8. إكس بو ديال 4 إي إكس زائد إكس بو ناقص 4 إي إكس على جوج شنو هي كوسينوس ديال 4 إكس. هنا ناقص جوج على 4 اللي هي ناقص 1 على جوج. إكس بو ديال جوج إكس جوج إي إكس زائد إكس بو ناقص جوج إي إكس على جوج شحال هي كوسينوس ديال جوج إكس. وبالنسبة ليا هنا 3 على 8 هي 3 على 8. إذا هذه شنو هي؟ هذه هي الإخطاط ديال السينوس أس 4 ديال إكس. ندوزو دابا للإخطاط ديال الكوسينوس أس 3. إذا شنو كنعرفو على الكوسينوس دو إكس؟ هو إكس بود إي إكس زائد إكس بود ناقص إي إكس على جوج. حنا شنو بغينا؟ كوسينوس أس 3. نبداو بعدا الكوسينوس أو كاري. الكوسينوس أو كاري دو إكس تساوي ليا 1 على جوج أو كاري هي 1 على 4. هنا شنو؟ إكس بود إي إكس زائد إكس بود ناقص إي إكس أو كاري شنو هي إكس بود جوج إي إكس زائد إكس بود ناقص جوج إي إكس. وهنا إكس بو إي إكس إكس بو ناقص إي إكس راه هي في جوج هي 1 حيت جوج إكس بو إي إكس إكس بو ناقص إي إكس راه هي جوج، حيت إكس بو إي إكس إكس بو ناقص إي إكس هي 1، حيت إي إكس ناقص إي إكس هي 0 إكس بو ديال 0 راه هي 1. هنا راه غير متطابقة راه موصلة. إذا هذه شنو هي الكوسينوس أو كاري. فهاد الكوسينوس أس 3 شنو هي كوسينوس أس 3؟ راه ما هي إلا كوسينوس إكس في كوسينوس أو كاري دو إكس. هنا كوسينوس إكس هي هادي وكوسينوس أو كاري دو إكس هي هادي. لاحظ معايا 1 على جوج في 1 على 4 هي 1 على 8. وهنا عاد ضرب كوسينوس دو إكس كوسينوس أو كاري يعني البسط في البسط يعني إكس بو إي إكس زائد إكس بو ناقص إي إكس. هنا فاش نضرب في إكس بو ديال جوج إي إكس زائد إكس بو ناقص جوج إي إكس وهنا زائد جوج. إذا بالنسبة لهنا الكوسينوس أس 3 هنا غيخرج لي على شكل سينوس حيت هما الدوال الفردية ولا شي بلان بحال هكا. المهم ما علينا. الكوسينوس أس 3 دو إكس شيساوي 1 على 8. هنا إكس بو إي إكس إكس بو ديال جوج إي إكس راه هي إكس بو ديال 3 إي إكس. إكس بو إي إكس إكس بو ديال ناقص جوج إي إكس راه هي إكس بو ناقص إي إكس. وبالنسبة لهنا إكس بو إي إكس في جوج راه هي جوج إكس بو ديال إي إكس. هنا إكس بو ناقص إي إكس إكس بو ديال جوج إي إكس شحال هي إكس بو ديال إي إكس. إكس بو ناقص إي إكس إكس بو ديال ناقص جوج إي إكس راه هي إكس بو ديال ناقص 3 إي إكس. وبالنسبة لهنا إكس بو ديال ناقص إي إكس في جوج راه هي جوج إكس بو ديال ناقص إي إكس. إذا بالنسبة لهنا الكوسينوس أس 3 ديال إكس اش كتساوي ليا؟ هي 1 على 8. هنا غادي نجيب داك الإكس بو ديال ناقص 3 إي إكس حدا الإكس بو ديال 3 إي إكس
هنا اكس بو ديال 3 اي اكس زائد اكس بو ديال ناقص 3 اي اكس. هنا اكس بو ديال ناقص اي اكس زائد جوج اكس بود ناقص اي اكس شحال هي 3 اكس بود ناقص اي اكس. وهنا جوج اكس بو ديال اي اكس زائد اكس بو ديال اي اكس شحال هي 3 اكس بو ديال اي اكس. صافي. وهنا لاحظ معايا بلي عندك عامل مشترك 3. ها 3 يعني عملتي بها مع 3. هنا غادي تفرق عليهم، يعني هنا الكوسينوس اس 3 ديال اكس غتساوي هنا 1 على 8 12 فاش في الاكس بو ديال 3 اي اكس زائد اكس بود ناقص 3 اي اكس. وهنا 1 على 8 ولا لاحظ معايا هنا كاينه 3 يعني تكون 3 على 8 ياك. هنا في الاكس بو ديال ناقص اي اكس زائد اكس بو ديال اي اكس. لاحظ معايا هنا الا قسمتي هاد اكس بو ديال 3 اي اكس زائد اكس بو ناقص 3 اي اكس على جوج شنو هي؟ هادي راه هي الكوسينوس ديال 3 اكس قسمتي على جوج غتضرب في جوج. باين هنا هاد اكس بو ناقص اي اكس زائد اكس بو ديال اي اكس قسمتيها على جوج غتعطيك هي كوسينوس اكس قسمتي على جوج غتضرب في جوج. اذا رجعنا هنا غادي نخلي السينوس اس 4. اذا بالنسبه ليا هنا شحال تكون هاد الكوسينوس اس 3 دو اكس راه ما هي الا بالنسبه لهنا 2 على 8 شحال هي 2 على 8 1 على 4 و اكس بو ديال 3 اي اكس زائد اكس بو ناقص 3 اي اكس على 2 شحال هي الكوسينوس ديال 3 اكس. هنا زائد 3 على 8 في 2 شحال هي 3 على 4 حيت 2 على 8 هي 1 على 4 نضرب في 3 هي 3 على 4. هنا اكس بو ديال ناقص اي اكس زائد اكس بو ديال اي اكس على 2 شحال هي كوسينوس ديال اكس. وشنو هذا هو البوليريزاسيون ديال الكوسينوس اس 3 دو اكس. دابا اجي نكتبو هاد البوليريزاسيون ديال الكوسينوس اس 3 دو اكس. دا البوليريزاسيون ديال اش ديال السينوس اس 4. ها هو الكوسينوس اس 3 دو اكس شحال هي 1 على 4 كوسينوس اس كوسينوس 3 اكس زائد 3 على 4 سينوس ولا كوسينوس ديال اكس. هنا شنو عندنا داخل الانتيغرال؟ عندنا السينوس اس 4 في الكوسينوس اس 3. اجي نضربهم في بعضهم. هنا سينوس اس 4 دو اكس في كوسينوس اس 3 دو اكس. شنو هي السينوس اس 4؟ راه هي 1 على 8 كوسينوس ديال 4 اكس ناقص 1 على 2 كوسينوس ديال 2 اكس زائد 3 على 8 مضروبه فاش في كوسينوس اس 3 اللي هي 1 على 4 كوسينوس ديال 3 اكس زائد 3 على 8 كوسينوس ديال اكس. وهنا عادي تنسى ويخرجوا لك على شكل اعداد مثلا الفا. هنا كوسينوس واحد غاما اكس كوسينوس ديال واحد بيتا اكس. هادو اعداد هادي عدد غيخرجوا لك لي زانتيغرال على هذا الشكل. الانتيغرال هذا زائد واحد الانتيغرال بحالو زائد. هنا خصك ترجع للحصه اللي فاتت هي اللي درنا فيها هذا النوع ديال لي زانتيغرال باش تقدر تخرج. هذا ساهل. هنا السبوره هي تبعت لك راه ما نخرجش لاحظتي راه باش نشر هنا راه وحده الفوق وحده لتحت. اذا هكا كتكون تسالات الحصه ديالنا بالنسبه للنوع ديال لي زانتيغرال اللي كيتكتب على شكل الانتيغرال ديال السينوس على بويسونس ام او الكوسينوس على بويسونس ام لا الانتيغرال ديال السينوس على بويسونس ام الكوسينوس ديال على بويسونس ام. ف كنخدموا معايا البوليريزاسيون. كاينه طرق اخرى كيقول لك الا كانت ام فرديه ان زوجيه. المهم داك الطرق هذوك ما عرفتش. المهم ما كنخدمش بهم كنخدم يعني بالطريقه ديال اولر. صافي حيت الطريقه اولر راه مضمونه فيها 100% غادي تخرج يعني بلاش ما يعني تمشي ديريكت تعوض الكوسينوس وغادي تخرج في الاخير. فهاد الاشكال اللي هما اشكال بسيطه راه شنو في الحصه السابقه باش ما نضيعوش الوقت فيهم دابا وصافي.